ترجمات غير واضحة. أستوعب التوقيت، تخرجني المدينة من علاقتها بغيري، ثم أترك بعضها في الذكريات، وخلف شجرات الطريق أرى خيالي متعبا. لابد أني لم أعنه على اعتلاء السور أو جدران قريتنا الصغيرة. دائما لا أستفيد من العلاقات التي بيني وبين قصائدي عن راحلين وآخرين سقطت من أوراقهم. أستوعب النيات حين تصير مؤذية وقادرة على قلب الحقيقة. لا حياة بدون أوهام نلاحقها ونقبل أن نصدقها. لهذا أجعل الأحلام ممكنة وخالية من التأويل. لا أبدو سوى نفسي وأرفض غير ذلك. أيها الوقت المقسم وردتين وقطعة من كرزة، لا بأس في أن نقتني أسماء تقبل ترجمات كلها مشتقة من أغنيات أوقفت إيقاعها وتشبثت بمدينة لم تحم يوما أهلها والعاشقين على الطريق.